أهلا وسهلا بيكم متابعينا من كل مكان في معلومة في دقيقة. النهاردة هنتكلم عن 10 معلومات خفية عن تدريب الكلاب. لو عملتها قبل أي تمرينة هتحصل على نتيجة 100% مظبوطة، وللعلم دي خطوات محدش هيقولك عليها. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. المعلومة الأولى: الكلاب بتحس بمشاعرك قبل عملية التدريب، فلو مش مصدق نفسك عايزها ازاي تصدقك؟ المعلومة التانية: اللعب جزء أساسي من التدريب، فحاول قبل ما تبتدي أي عملية تدريبية تلعب مع كلبك. المعلومة التالتة: الكلاب بتتعلم أسرع لما تكون الجلسات التدريبية مدتها قصيرة، فحاول ما تطولش. المعلومة الرابعة: الروائح بتؤثر على الكلاب بشكل كبير، عشان كده لازم المتعلق التدريبي يكون محبب جدا للكلب. المعلومة الخامسة: تحليل السلوك القديم لكلبك قبل التدريب بيخلي النتائج أفضل بكتير في التدريب. المعلومة السادسة: الكلاب بتفهم إشارات الجسد أكتر من الكلام. المعلومة السابعة: تكرار الأمر ببطء أو إعادته في مدة أكبر من المدة المسموح بيها بيعطل عملية التعلم. المعلومة الثامنة: كل كلب وليه أسلوب تدريبي خاص بيه حسب شخصيته، فلازم تكون عارف سلوك كلبك التدريبي قبل بدء عملية التدريب. المعلومة التاسعة: الإجهاد بيقلل من تركيز الكلب، فخد وقتك مع كلبك وما تشدش عليه حتى وإن كان بيجيب معاك في التدريب. المعلومة العاشرة: التدريب الجماعي بيخلي الكلب أكتر انفتاح مع الغير. حاول تطبق الموضوع ده مرة أو مرتين في التدريب شهريا. دي كانت 10 معلومات خفية عن عملية التدريب. إذا عجبتكم الحلقة قولوا رأيكم تحت في الكومنتات، ولو عجبكم المحتوى ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.